راني حابة نخرج شاف. حبيت تخرجي شاف، هذه جديده، jamais سمعنا بها من قبل بيجيجي. شيف تاع من؟ كيفاش شاف تاع من؟ شاف تاع la cuisine. كاين chef cuisinier، chef chantier، chef. صح، عندك. كاين اللي ما شاف والو. mais انا فهمت باللي شاف تاع la cuisine. أنا ما parce que فهمت. مقبيله حبت تطيب لنا هنا في الكوزينة تاعك. اه oui. وانت تحبي تطيبي salé ولا sucré؟ ايه. تحبي تطيبي salé ولا sucré؟ sucré. اه oui، علاش؟ خاطرش نحب السكر، نحب ناكل les crêpes. تحبي، OK. ومنين تعلمتي هكايا؟ منين حبيتي؟ شكون اللي شفتيه باش قلتي راني حابة نولي كيما هو كشاف؟ ولا عندك شاف في العائلة تاعك؟ شكون هو؟ هو ياسين خو مروان اللي يخدم معاكم. اه، مروان اللي يخدم، عطونا تصفيق عليه، ياسين خو مروان اللي يخدم معانا، d'accord. وتعجبك الماكلة تاعو؟ اه، بزاف بنينه. وانت واش تعرفي تطيبي كاع؟ نعرف نطيب سكالوب. نعرف نطيب البيض. سكالوب والبيض، d'accord. وبنينه زعما الماكلة تاعك؟ وشكون خير؟ قولي لي الصحة، واسمو خو مروان شيف؟ ياسين. شكون خير، الماكلة تاع ماما ولا الماكلة تاع خو مروان ياسين الشيف؟ في زوج. في زوج.